انت يا بت يا قرعه، وانت يا بت يا محنكه، وانت واد يا قرع يا محنك، يا شويه محنكين من الاخر. انتوا شاغلين بالكوا بيا ليه؟ انت شاغله بالك بيا ليه؟ انا اتجوزت، انا اتخطبت، انا اتطلقت، انا سبته، انا لسه معاه. انتوا شاغلين بالكوا بميتين اهلي ليه؟ انتوا انا بمثل لكم ايه؟ بقيت اهل انا من بقيت اهلكوا؟ من بقيت قرايبكم؟ يا شويه قرع، يا شويه محنكين، ما عادش حد يشغل باله بحياتي. اعتبروني يا جماعه موت، اعتبروني مش موجوده. انتوا شاغلين بالكوا بيا ليه؟ تعرفوني منين عشان تشغلوا بالكوا بيا؟ يا شويه واللي يعرفوني برضو ما عادش حد يشغل باله بيا بقى. لا، ما عنتش هعرف حد حاجه، هخليكوا كده قاعدين كده بتولعوا من تحت ومن فوق لحد ما النار تاكلكم. مش هرسيكوا يا شويه محنكين، والبت القرعه اللي قاعده دي.